السلام عليكم، رضوان أحمد يحييكم مجددا. سنتحدث اليوم عن لحن أغنية أو توشيح مشهور عندنا في اليمن. هذا اللحن وجدنا له نسخة في إحدى الدول الأجنبية، وهو لحن مشهور عندهم أيضا وله قصة ومعنى هام في تاريخهم. فهل أخذنا نحن اللحن منهم أم هم من أخذوا لحنه منا؟ هذا ما سنحاول الإجابة عنه في هذا الفيديو، فابقوا معنا. اللحن المقصود هو لحن نشيد أو توشيح رب بالسبع المثاني، ونفس اللحن وجدناه يؤدى بنفس النغم في تركيا وباختلاف طفيف في الإيقاع. ودعونا بداية نستمع لمقطعين قصيرين من النسختين اليمنية والتركية، ثم نعود لنكمل حديثنا. الرب بالسبع المثاني وبقرآن معظم، أصلح اللهم الشأن واكشف الهم مع الغم. قبل أن نبدأ في جدلية هل اللحن يمني أم تركي، دعونا نعرف تفاصيل كل نسخة منهما بالتفصيل. النسخة اليمنية أو لحن النسخة اليمنية يؤدى كتوشيح عنوانه رب بالسبع المثاني، وكلمات هذا التوشيح تنسب للشاعر محمد عبد الرحمن كوكبان، وهو شاعر يمني ولد عام 1889. ركزوا في التاريخ، سنة 1889 ولد هذا الشاعر في مدينة صنعاء من أسرة اشتهرت بالعلم والأدب والشعر، ويعد من أشهر شعراء الغناء الصنعاني. أجاد الشعر الحميني والحكمي، وأجاد كذلك العزف على آلة العود. ولم يعرف هذا اللحن في اليمن إلا مقترنا بقصيدة رب بالسبع المثاني لشاعرنا محمد عبد الرحمن كوكبان، بينما نجد هذا اللحن في النسخة التركية معروف تاريخه عندهم واسمه نشيد بليفنا. وهذا اللحن كما تذكر المصادر التركية تم تأليفه تخليدا لواقعة عظيمة في التاريخ العسكري العثماني، وهي واقعة حصار مدينة بليفنا البلغارية، والتي احتضنت أحد أهم حروب العثمانيين ضد الروس، والتي صمد فيها الجيش العثماني بقيادة عثمان نوري باشا صمودا عظيما، رغم أن تلك الحرب انتهت بسقوط المدينة واستسلام عثمان باشا للجيش الروسي. وهذه الأحداث جرت سنة 1877 ميلادية. نشيد بليفنا هو في الأصل لحن أرميني، تقول المصادر التركية أنه من ألحان محمد علي بك أو دكران شوهاجيان وكلمات مدحت أفندي. أول تسجيل متوفر لهذا اللحن بالنسخة التركية يعود إلى قبل 114 عام تقريبا بصوت المطرب التركي الراحل حافظ ياشار بك، سجله في العام 1910 ميلادية. طبعا عمر اللحن أقدم من ذلك، ولكن نحن نتحدث هنا عن أول تسجيل متوفر له. وما قد يرجح أن أصل اللحن تركي هي الأسبقية التوثيقية التاريخية لهذا اللحن في الجانب التركي. وأكيد سيتساءل بعضكم، بما أن اللحن ربما يكون تركي فكيف وصل إلى اليمن؟ وعشان نعرف الإجابة يجب أن نعلم أولا أن هناك من يتحدث عن وجود تأثير تركي على جانب بسيط في الموسيقى اليمنية، وأول من أشار إلى هذا التأثير الموسيقي التركي في الغناء الصنعاني تحديدا هو كتاب الشعر الغناء الصنعاني
للدكتور محمد عبد غانم، وهو كتاب عبارة عن دراسة نال عنها الدكتوراه من جامعة لندن سنة 1968 ميلادية. استنتج غانم في دراسته أن الأتراك ساهموا نوعا ما في تطوير الموسيقى اليمنية من خلال حفلات موسيقية كان يحييها في بيته الحاكم التركي في صنعاء، وأن مساهمة الأتراك لم تكن قاصرة على تنظيم تلك الحفلات فقط، وإنما كانت كما يبدو تشمل التجديد والتنويع الناشئين عن إدخال العنصر التركي في التأليف الموسيقي اليمني. وبما أن الشاعر محمد عبد الرحمن كوكبان صاحب قصيدة ربوا بالسبع المثاني عاصر آخر 3 عقود من التواجد العثماني الثاني في اليمن، فربما أن شاعرنا العازف قد استمع لهذا اللحن التركي في حفلة من تلك الحفلات العثمانية الصنعانية، فاستحب اللحن وصاغ على إيقاعه قصيدته ربوا بالسبع المثاني، أو هكذا نظن. ولا ننسى هنا أن نشير إلى أن الأتراك بلا شك تأثروا أيضا بالألحان اليمنية، ومن المؤكد أنهم أيضا نقلوها لبلادهم. وهناك قصة تؤكد ذلك، قصة أوردها الفنان محمد مرشد ناجي رحمه الله في كتابه الغناء اليمني القديم ومشاهيره، نقلها عن شاهد عاصر الوجود العثماني الثاني في اليمن. تقول القصة أن أحد الضباط الأتراك الذين يعملون ضمن الفرقة الموسيقية العسكرية التركية جذب اهتمامه غناء إحدى المغنيات اليمنيات، فاستدعاها وطلب منها أن تغني أمامه، وأثناء غنائها كان هذا الضابط يدون نغماتها على النوتة. ويقول المرشدي على لسان هذا الراوي أنه بعد أيام سمعنا تلك الألحان اليمنية التي كانت تؤديها تلك المغنية اليمنية أمام الضابط التركي، سمعنا تلك الأنغام وهي تعزف ضمن المعزوفات العسكرية التركية. وهذا يعطينا انطباع أن الكثير من النغمات والألحان اليمنية بلا شك تأثر بها الأتراك، ومن الممكن أنهم قاموا بنقلها إلى بلادهم. ربوا بالسبع المثاني وبقرآن معظم، أصلح اللهم الشأن واكشف الهم